شوفوا خوتي، من بين يعني الاسباب والنقاط السلبية هنا في تونس العاصمة، هما مع الاسف الجزائريين اللي تلقاهم يعني مع متمركزين بالضبط في باب بحر، وتلقاه يا خويا تعدي 10 مرات يقول لك 10 مرات ال change ال change. يا خويا حنا ما نحتاجوش ال change، حنا كجزائريين كي نجيو نديرو ال change، حنا كي نديروه في الحدود، سواء نديروه في المعبر الحدودي ام الطبول ولا نديرو ال change كي نجيو على تبسه في المريج، لانه ال change لتما يكون ارخص، يكون 6.5 حتى ل6.9، ça dépend. mais هنا تجي يقول لك ب 800، ب 8000 عفوا، يعني 1 دينار تونسي ب 8000، يعني l'agression normale راهي agresser فيكم يا خوتي. انتم راكم تمدوا في صوره جد سلبية على الجزائر. كاين توانسة والله كيما واحد البنت هنا تونسية مسكينه عدات 10 جزيريه صدموا لها كبار، قال لها ال change ال change. اختي هي تونسية، كيفاش دير ال change؟ كيفاش تغير الدينار التونسي؟ اخويا والله صراحة حرجتونا، بركونا من الممارسات هذه يا خوتي. اللي يحتاج ال change ال change هو اللي يجي لك، ما ماشي هكذا. والله ممارسات يعني نتاسفوا ليها. وحنا خوتي هاو عندنا ال change، هاو ديرنا ال change، ال change خوتي ديرناه، هاو الدينار التونسي خوتي، هاو الدينار التونسي. حنا ال change ديرناه في المعبر الحدودي في بوشبكه، ديرناه في المريج.